غنكتب طاجين، غنكتبو طاجين مغربي، ما طاجين. والله الا ناقص 20 برا الدراري كما تشوفوا، ولكن حنايا خدامين من الدار. المشروع ديالنا ديال الليزر، اي واحد فيكم الدراري يقدر يدير هذا المشروع ديال الليزر. خاصك ماكينة بحال هذه للمبتدئين، الا بغيتي انت كمبتدئ هذه ماكينة واعرة ليك. وعندنا هنا ماكينة اخرى. اليوم ان شاء الله عندنا خاصنا نصاوبوا هذا ال produit. اليوم غادي نصاوبوا هذا ال produit، وغادي نصاوبوه بهاد الخشب. يعني غادي نرسم، يعني المشتري بغى يرسم ثلاثة الرسمات هنايا، وغادي نرسمهم بالحجر، ماشي غنرسمهم ولكن غنقشهم بهاد الماكينة ان شاء الله اللي تشوفوا هنايا. يلا بقاو معايا نوريكم ال produit كي غادي يطلع. ولكن راه كاين البرد، برد برا، ولكن حنا تنخدموا من السخونيه، سخاوان حنا مع راسنا. اي واحد فيكم الدراري يقدر يدير هذا المشروع. خاصك ماكينة ديال الليزر بحال هادي ولا بحال هادي. هادي للمبتدئين، تنصح اي واحد مبتدئ في الليزر يخدم بهادي. وهادي الا فهمتيني كنتي باغي تطور من المشروع ديالك، هادي ماكينة اللي قوية واعرة. وان شاء الله انا هنا باش نوريكم. المهم راه الدنيا مرونة عندي هنايا الدراري، ما ديوش عليا. عندك هنايا هادو ضروري، هادو ديال الليزر، نظارات ديال الليزر ضروري باش تحمي العين ديالك. واحسن بلاصة الدراري تقدر تبيع فيها les produits ديالك ديال الليزر هي في Etsy. بالنسبة لي انا Etsy احسن بلاصة فين تقدر تبيع ال produit ديالك. غنقول لكم واحد الحاجة الدراري، ان المغاربة كاين بعض المغاربة اللي تيبيعوا مثلا الخدمة ديال اليدوية والخدمة التقليدية، مثلا بحال الطواجن، بحال الجلاله، بحال شي حاجة تقليدية الناس يضربوا فيها الفلوس ديال بصح في Etsy. ولا ما كنتيش تيق سير دخل Etsy، الموقع ديال Etsy، وقلب مثلا على les produits ديال المغاربة، مثلا اي produit مغربي عندك الناس تيبيعوا فيه بزاف، وما تيبيعوش في المغرب، non تيبيعوا خارج المغرب، مثلا في اوروبا، في امريكا، تيبيعوا ضاربين يديهم. ولكن حتى شي واحد ما غادي يقول لك هادشي. انا هنا جيت هنايا باش نوريك ونعلمك. اما الا كانوا عندك ماكينات ديال الليزر بحال هادو وغادي تصاوب les produits راسك وتبيعهم راسك، راه بخير. بالنسبة انت في المغرب وما كاينش مثلا المنافسة كبيرة في هذا المجال، راه دير فلوس زوينة وغيدخلك salaire اللي زوين بزاف وغير من دارك. انا ما تنبيعش ماكينة ديال الليزر، انا هنا غير تنعلمك. يعني حتى شي واحد يقول لي راه حكا تبيع ماكينة، انا ما تنبيعش وما غاديش نبيع حتى شي حاجة. انا هنا هاد القناة ديال اليوتيوب تنعلمك فيها وما تنبيعش لك الوهم، ما تنقولش لك هذا تداول وغادي تربح الملايين الدولارات. هذا المشروع تيخدم خطوة بخطوة وتتكبروا نتايا بخطوة بخطوة حتى تتولي ان شاء الله تدخل واحد ال salaire اللي زوين وغير من دارك. ومع المدة تتولي نتايا تقدر دير مثلا فهمتيني تفتح واحد ال shop ديالك ودير فيه جميع المنتجات اللي مخدومين بالليزر كيف ما وريتكم في فيديوهات الاخرين فاش مشيت لاستونيا ولا مثلا هنا في فنلندا. كاين بزاف ديال المحلات فين تيبيعوا المنتوجات ديال الليزر، واحد ال shop اللي صغير. حتى حنايا مع المدة ان شاء الله راه غادي نديروه ضروري. والمهم هذا هو الهدف ديالنا ان شاء الله، هي نكبروا هذا المشروع كلنا. وانا هنا باش نعلمكم كل شيء ونوريكم جميع الخبايا ديال هذا المشروع ديال الليزر. المهم بقاو معايا نصاوبوا هذا ال produit اللي واعر ان شاء الله غادي يطلع. باش نصاوبوا الدراري هذا ال produit شنو خصنا؟ خصنا الخشب، يعني خصنا ثلاثة الخشبات بحال هادو باش نحط واحدة هنايا، وغادي نحط واحدة هنايا، وغادي نحط واحدة هنايا، فهمتيني؟ المهم الثمن ديال هاد ال produit الدراري تنبيعو انايا ب 40 اورو، يعني 40 اورو هي 400 درهم مغربية. وانا تنشري هادي ب 10 اورو كلها. والخشب تقريبا راه ما غاليش بزاف، يعني شي حاجة قليله، يعني تقريبا تعطيني واحد 30 اورو ديال الربح هاد ال produit الدراري. المهم بقاو معايا نصاوبوه، ولكن ما غاديش نصاوبو هادي بهاد الماكينة، ولكن غادي نصاوبوها بهاد الماكينة اللي هنايا هادي باش غنصاوبو هاد ال produit. بقاو معايا. برنامج التحكم الدراري اللي تنستعمل انا سميتو Lightburn. هو هاد البرنامج اللي داير انا شريته ب 250 اورو تقريبا، تشريه مرة واحدة وتيبقى عندك ديما. ولكن ما تخافش وما تدهش. علاش؟ خاصك تعرف ان الماكينات ديال اللايزر عندهم برامج التحكم ديالهم خاصة اللي فابور. فاش تشري نتايا شي ماكينة ديال اللايزر تيجي معاها سيدي بحال هكا اللي فيه. برنامج التحكم او application باش تخدم الماكينة ديال اللايزر، ولكن انا تنستعمل هذا حيت تعلمت ليه وصافي، ما نقدرش نستعمل حتى شي برنامج اخر. ولكن الا ما في الاول ما عندكش فلوس وما عندك هذيك 200 اورو اللي هي 2000 درهم، من الاحسن تستعمل غير برنامج التحكم ديالهم، راه تيخدم عادي بحال، ما كاينش شي فرق اخر، فهمتيني؟ المهم الدراري، هذه هي الرسمة الاولى اللي غادي نناقشوا ان شاء الله في الخشب. يلا بقاو معايا وغادي نناقشوها ان شاء الله بهذه الماكينة ديال الليزر. المهم الدراري، راه هاد ال domaine تيبغي شوية الفهامه، يعني خاصك تكون تفهم شوية على الاقل شوية ديال l'anglais، ولكن ما تخافش. علاش؟ حيت المواقع بحال هادو ولا هاد البرامج هادو تيكون فيهم حتى مثلا language. انا الا مشيت لل language تلقاها العربيه، هي العربيه، نقدر نبدل هادشي كله هنايا بالعربيه، فهمتي؟ ولكن خاصك ضروري مثلا بحال هاد الاعدادات اللي هنايا ولا هاد ال numbers اللي كاين هنايا، ضروري خاصك تقيدهم في ورقه. مثلا كيفاش نقش على الخشب، نقيد هاد الشيء كله، نقيدو في ورقة باش نعقل على المرة الجايه، فهمتي؟ حيت علاش؟ حيت هاد الاعدادات الا صدقوا لك في الخشب ما غاديش يصدقوا لك مثلا في الحجر ولا مثلا في البلاستيك ولا في الجلد، ما غاديش يصدقوا. يعني كل اعدادات ولا كل مثلا produit عنده اعدادات ديالو خاصه. انت خاصك تكون واعي بهذا الشيء باش ما تخسرش les produits. علاش؟ حيت مثلا نعطيك مثال، مثلا هاد الرسمة الا طلعنا ليها القوة ديالها او ال power ديالها راه غادي تحرق هاد الخشب، الخشب غيتحرق، فهمتيني؟ داكشي علاش خاص يكون داك ال balance ما بين speed وما بين القوه. ضروري هاد الدراري خاصكم تعلموا هاد الشيء، وننصح اي واحد بادي في هاد ال domaine ورقة وستيلو ديما معاك باش تقيد كل شيء، كاع هاد الاعدادات وكاع فهمتيني، كاع هاد الشيء. المهم بقاو معايا نديروا اول رسمه اللي غتكون هنايا، تكون هادي، غنديروها في هاد الخشب، الماكينة ديال اللايزر اللي كاينه لهيه. المهم الدراري، في اي فيديو تنقول انك الا استعملتي ماكينة ديال اللايزر دير نضاضر ديال اللايزر باش تحمي العين ديالك. اما الا كانت عندك هادي ما تحتاجش مثلا ماكينه، ما تحتاجش مثلا هاد النظارات ديال اللايزر. ولكن الا ما كانش عندك هاد الصندوق ديال اللايزر هنايا اللي هنايا، من الاحسن دير نضاضر. عاد شوف على خاطرك الاجواء كي دايرة، اجواء جميلة برا وحنا خدامين من الدار، الحمد لله، الحمد لله على هاد النعمة. قلت لكم الدراري ان في Etsy تتباعوا اي حاجة مغربية. المهم غنديروا تجربه اللي بسيطة باش ما تقولوش تنكذب عليكم ولا شي حاجة. غنمشي هنايا شو غنكتب؟ غنكتب طاجين، طاجين، غنكتبوا طاجين مغربي، ما طاجين بوك Morocco، ها هو طاجين مغربي. غنوريكم الدراري كلشي. ها الطواجن، ها هو بايع تقريبا 684 طاجين. بشحال بايعوا؟ بايعوا تقريبا ب 500 درهم مغربية، يعني 500 درهم، 48 دولار اللي بايع هاد الطاجين. شوف بشحال تيدير في المغرب، تيدير بواحد نقولوا كاع 100 درهم، تيبيعوه هو تيربح فيه 300 درهم. الناس تيبيعوا الطواجن في Etsy، الناس تيبيعوا الطواجن في Etsy. هاد الدراري اي حاجة مغربية تتباعوا بزاف كاع. ها هو يا بايع، تا هو هذا، ها هو هذا بايع، تا هو مغاربة، هادو مغاربة في المغرب. ندخلو ونشوفو مغاربة في المغرب بايعين تيبيعوا الطواجن. نجيو هنا ونديرو جلابه مثلا، جلابه، Morocco. نجيو هنا، ها هما الناس تيبيعوا جلالب مغربية في Etsy 170 دولار. ها هي هادي بايعه جلابه ديال العيالات 210 دولار. يلا اي واحد يقدر يدير هاد الشيء. راه هاد Etsy راه فابور الدراري، تتخلص وقيله باش تفتح store هنا تتخلص تقريبا غير 150 درهم مغربية وتفتح store وبيع اي حاجة فيها. ما ما تنتهكش الحقوق ديال Etsy. خاصك تمشي تقرا في Etsy وتقرا شنو هو الاشياء اللي ما خصكش تنتهك الحقوق ديالها. مثلا تاخذ شي produit ديال الناس وتبدا تبيعو، ولا مثلا تنصب على شي واحد، ولا حيت غيسدوا لك store ديالك، حيت بزاف ديال الناس كانوا تينصبوا من المغرب فهمتيني، وتيديروا شي اشياء اللي تتخلي store ديالهم في Etsy تيتسد. ها انتم هذا باش تقولوا ما تنكذبش عليكم، هادشي كله تيتباع في Etsy. المهم الدراري، ال produit ديالنا واجد كيف ما تشوفوا، هو هذا، خصنا غير نصيفطوه دابا. هذه الدراري تتعلق في الحيط، يعني تمشي تتعلقها في اي بلاصة بغيتي بحال هكايا. المهم حنايا، المهم الدراري، هذه ماشي احسن رسمه، حيت ال client صيفط ليا تصاور اللي كاين تصاور يجيو محسن من هادو. كما تشوفوا الدراري، ال produit ديالنا واجد، هو هذا، فقط غادي نصيفطوه للمشتري. المهم هاد الكادرات الدراري، هاد المنتوج تنشريه انايا كيف ما قلت لكم ب 10 اورو، يعني 100 درهم، وانا تنبيع هاد الشيء كله، يعني هادي بالتصاور ديالها اللي منقوشين تنبيعها ب 40 اورو اللي هي 400 درهم. ولكن بالنسبة للناس اللي في المغرب يشريو من احسن من مثلا من AliExpress، هذا المنتوج يتقام عليهم اللي شوية رخيص، ولا علي بابا، ولا اي منتوج اللي من الصين ولا من الشينوا. انا تنشري هذا من هنايا، داكشي علاش تقام عليه شوية غالي، يعني 10 اورو. تقدر تشريه نتايا في المغرب ولا من AliExpress كما قلت لكم قل. وهذا هو الفيديو ديال اليوم الدراري. المهم الا كانت تعجبك بحال الفيديوهات وبغيتيني نكمل في هاد ال domaine وفي هاد المحتوى الدراري، غير خلي لي like، خلي اشتراك. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، و peace لكم ونشوفكم فيديوهات جداد.